تعالوا نتكلم شويه في التشريح، وعايزين نعرف ايه الفرق ما بين اللات بول داون وايد جريب اللي هو سحب واسع بالمنظر ده، وما بين اللات بول داون بس كلوز جريب يعني القبضه بتضيق بالمنظر ده. اول حاجه القبضه الضيق اللي بالمنظر ده هي بتشغل عضله اللاتس معانا، وهي اصلا اسمها لات بول داون يعني بتشغل عضله اللاتس اللي هي الماجنس، لكن هنا كمان بتشغل عضله البايسبس بشكل كبير جدا. لكن على الناحيه الثانيه لما بمسك السحب واسع بالمنظر ده، هنا عضله البايسبس بيحصل لها ليس اكتيفيشن، يعني هي بتقلل التفعيل بتاعها. وجرب تعمل كده دلوقتي في البيت، جرب تفرد ايدك كده وتعمل تفعيل لعضله البايسبس وتشدها جامد، هتلاقي العضله مشدوده جدا، لكن بس مجرد لما تقلب كف اليد كده الناحيه الثانيه هتلاقي العضله بدا يحصل لها ارتخاء، وده اللي بيحصل بالظبط. فهنا لما تلعب لات بول داون لكن وايد جريب سحب واسع، بتشغل عضله اللاتس اكتر، وبكده بتعمل لها تفعيل وظهرك بيستفاد بطريقه اكبر. فلو انت محتار تلعب انهي شكل على الجهاز ده، فالافضل بالنسبه لك انك تلعب اللات بول داون اللي هو السحب الواسع، لكن لو لعبت الاثنين مع بعض فمفيش اي مشاكل، الاثنين صح برضه. الفكره هنا انك بالتمرين ده بتركز على اللاتس اكتر، لكن والقبضه الضيق كده انت بتوزع الحمل على اكتر من عضله مساعده، فالبايسبس والظهر بتشتغل معاك. ولو عايز تبدا تتمرن دلوقتي فممكن تيجي ريفايف جيم كورت يارد المعادي وتستخدم برومو كود ريفايف MG10 وتاخد خصم 10%.